راح عليه الفير اللي مصر. احسن كشري فيك يا مصر. مورنينج هي صدام on the way to شرم الشيخ. on the way to شرم. يلا صقر عند ابو يارا. رحنا الحمام انا وابو يارا. راح عليه الفير اللي مصر. قناة يوتيوب هيك موثق. وصلنا طابة. ابو زحام. الشباب لسه جوا قاعدين. احنا في سينا هسه ولا في طابة ولا وين بالضبط؟ ساوث سينا. Okay, we reach South Sina. Me and ابو يارا. عند شباب الطيبة. soon we'll be in Sharm El Sheikh. وصلنا منطقة دهب. we reach Dahab city. So guys, if you can see this thing, it's like a camel. Then this is his head. هاي زي جمل. هاي ظهره وهاي راسه قال نايم على الأرض. باكل جبنة رومي. جبنة الرومي. يا أحمد سمى بيعرف. محمود عندي. كيف الجبنة الرومي؟ شيء كبير. 6 hours later. أسبوع. يعني هذا بالكم باي. هذا والله بالغرف. أنتم من So we reached Sharm El Sheikh finally after 6 hours. من 12 ل 4 سواء انت تحت سواء انت فوق. من 12 ل 4 تاخد الايس كريم المجاني بتاعك او البوجه المجانيه بتاعتك. تمام.
We are going to Basha Club with best cousins and friends. شعار طويل. مطعم بامبو سوداني. سوبرفايزر بحكي لنا احسن مطعم بمصر. نبيل الناس. هون الشباب الطيبة الصقر ابو ياري الكشري يا عري صدام عند حسين. يلعب احسن كشري فيك يا مصر. في شيء ثاني صح؟ هيك يا شرم. وفي السلطه وفي الخيار. مستعجلين الشباب مستعجل. بقول لك مثلا ويش بقول لك مثلا مستعجل وقف تاكل لك. ما بتعرفوش يعني تعرف هذا ايش So this is the best كشري. اول شيء تحط رشه الحامض ده حامض. شرب يا ابو زهر. This is the sauce of the كشري. طب هسه ماشي لازم تخلط صح؟ يلعب تسلم يا باشا. بده خلط صح؟ يلعب مخلل بياكل. هذا عند ابو زحم هو شغل ملك الذبح والسلق يعني رز فيها معكرونه تلاقي بنوين حمص تلاقي بصل تلاقي